السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخواتي إخواني محبي ومتتبعي ومشجعي ومدعمي قناة فتحي حسن تيرف، وأخوكم فتحي حسن. ليلة سعيدة لجميع إخواني أخواتي المغاربة داخل وخارج أرض الوطن. تحية لباريور العرب والأفارقة اللي كيدعمونا ويشجعونكم. جو باس لو ريميرسيومون à tous les parieurs du monde qui nous encouragent. تحية وترحيب بالناس اللي ضافوا جداد للقناة. كنقول لكم أهلا وسهلا ومرحبا بكم وسط خواتاتكم وخوتكم في قناة الأصدقاء، قناة الأهل والأحباب، القناة اللي كنفوجوا كنضحكوا كنشطوا فيها، القناة اللي كنواسيو فيها بعضنا، القناة اللي كنصلوا فيها الرحيم، القناة اللي كنستافدوا فيها معنويا وماديا. كنشكركم على الثقة والانضمام، ونتمنوا أننا نكونوا عند حسن ظنكم وظن الجميع إن شاء الله، ونتمنوا لكم معنا إقامة ميمونة ومربوحة بإذن الله. اللي اول مره غيشوف القناه ديالنا يضغط على زر الاشتراك ويفعل الجرس باش يوصلوا منا كل جديد. اخوات والاخوان اللي كيكونوا دائما وراء الستار، كنتمنى انكم تشجعوا القناه وتدعموها بالبصمه بالاعجاب وكذلك بالبارطاج على نطاق واسع. تحيه للجاليه المغربيه من هذا المنبر اللي كتدعمنا وكتشجعنا. كنقول لكم شكرا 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 بزاف. شكرا الناس اللي كتفاعل معنا في اللايف، كل اخت وكل اخ بالاسم ديالو كنقول لكم شكرا شكرا. الناس اللي كتخلي لنا دي كومونتير وكتفاعل مع لي فيديو ديالنا، كل اخ وكل اخت بالاسم ديالو كنقول لكم شكرا شكرا بزاف، رغم ان الشكر قليل في حقكم. كيفاش جاكم لطريز اليوم الخوت؟ ايوي، على اي لابواط نوار كانت فيها 50% د ريوسيت، كان فيها لو 1 اي لو 6. لو شوفال اكومباني كان لو 1 جا. La sélection كان فيها لو 1 لو 6 اي لو 2. لي سوربريز كان لو 16. اكبر طوكار كان في لي سوربريز. نتمنوا انكم تكونوا ان شاء الله اللي يلعب طريز يكون استفد. قلنا لكم غادي يكون ان سويفي. الحمد لله لوبسيرفاسيون الاخرى ديالنا ما حشمتناش، جا ان سويفي ديال 1 2. قلنا لكم لا كورس غادا تكون تري ديفيسيل افيك 2 زيطوال، لانديس دو ديفيكولتي 8 اي دمي. فعلا جات الكورسه خايبه وما عندهاش الخيال كما كنقولوا. نتمنوا انكم تكونوا استفدتوا شي شويه. خليونا دي كومونتير، قولوا لنا اشنو درتوا باش تفرحونا معكم اخواني اخواتي. غادي ندوزو ان شاء الله دابا للكانتي ديال غدا اللي غادي يكون في فانسن، بداية الدوري ديال البري داميريك. دونك هنا غادي يبداو التأهيلات. كاينين دي بري، هذا البري بريطاني، وكاينين دي زوتر بري اللي جايين من موراه وهما اللي كيأهلوا البري داميريك. نتمناو ان الكورسه غدا ان شاء الله اللي تكون يعني مزيانه، رغم ان فيها شويه ديال الضشاش، وضروري من لي سوربريز، ضروري ضروري من لي سوربريز غدا اخواني اخواتي. دونك غادي نمشيو ان شاء الله للكانتي ديال لو 21 11 2021 ان شاء الله، اللي غادا تكون في فانسن. ريونيون 1 كورس 4 سيد لاطلي 2700 متر. لا ديستانس كلاسيك سي لا غروند بيست ساندري دور، تيران غيكون بون. لا كورد ا غوش 17 بارطون 17 بارطون. الديبار 15h15 بالتوقيت ديال المغرب الزين الغزال الجميل به بمواليه. اتونسيون مي زامي، لا كورس غتكون تري ديفيسيل، انديس دو ديفيكولتي 8.
كما جرت العادة ملي كيفوت لنا المؤشر 8 الفوق، الحيطة، الحذر، الذكاء، ونمينيميزيو. كاينين 2 ولا 3 ديال الخيل اللي باينين مزيان، والاخرين راه غتكون بيناتهم منافسة نيت، منافسة د العافية غتكون بيناتهم. يعني كاينين 2 ولا 3 د الخيل اللي باينين، وهادوك 2 ولا 3 د الخيل اللي باينين غيكون بيناتهم شوية ديال الصداع. مي واحد خلاص راه معروف، وغيبقى لنا بازير ب2 ديال لي شوفو ديالو من موراه. دونك اتونسيون، المنافسة غتكون خايبة، ودائما المنافسة ملي كتكون شرسة كتأدي للمصائب. الله يحفظنا ويحفظكم من المصائب. دونك اتونسيون، الكورسة كيف ما كتبان لكم سهلة، راه غتكون فيها شوية ديال الخشونة. ماشي خشونة يعني خشونة اللي غادا تكون بالمنافسة، لا كونكيرونس اللي غتكون ما بين لي شوفو او لا لي بيلوت او لا لي كونكيرون او لا حسبوها كما بغيتو، هي اللي غادا تجعل الكورسة غتطلع ليها المؤشر. على عين غادي ندوزو ان شاء الله ونمشيو للمعلومات ديالنا. وقبل ما نمشيو للمعلومات ان شاء الله غادي نعاود نذكركم اللي دخل الله يجازيكم بخير يشجع القناة واقفة على الدعم ديالكم، الجيم، البصمة بالاعجاب والبارطاج على نطاق واسع. وكنعاود نجدد الترحيب بالناس اللي كتشجعنا وكتدعمنا، وكنشكر كنقول لكم شكرا بزاف، وكنرحبوا بالناس اللي ضافوا جداد. الحمد لله هاد السيمانه هادي تبارك الله تزادوا معنا الناس، كنشكركم على الانضمام ديالكم. وكنشكر كذلك الاخوه اللي كيديروا ديسلايك، كنشكركم على المشاهده وعلى المتابعه ديالكم لي فيديو ديالنا او لي لايف ديالنا. وكنشكركم على الوقت ديالكم اللي كتعطيونا باش كتبعونا، وكذلك على الكونيكسيون ديالكم اللي كتضيعوا معنا. هذا دليل على انكم كتحبونا، غير الكبرياء ديالكم اللي كيخليكم ديروا لي ديسلايك. نتمنوا انكم تحيدوا معنا الكبرياء وتشجعوا القناه ديالكم مادام كتدخلوا ليها وكتعطيوها وقت. بالنسبه للابونمون اللي انتريسي بالابونمون، مرحبا. 0669 65 53 12 06 69 65 53 12. غادي نمشيو دابا ان شاء الله la boîte noire. Les 4 numéros de la boîte noire de la chaîne Fatiha Saint-Turf pour le quintet du 21/11/2021 اللي غادا تكون ان شاء الله في فنسن اي كومسوي. الارقام الاربعه للعلبه السوداء الخاصه بقناه فاتحه سانتيورف كالاتي: 17 4 9 1. أعيد: 17 4 9 et 1. إلا كانت لا لوجيك لا بواط نوار خصها غير إكس. إلا كانت لا لوجيك لا بواط نوار خصها غير إكس. ما كانتش لا لوجيك راه غتكون تما واحد 50% أولا 75% أولا كومسا. على أيين إلا كانت لا لوجيك راه لا بواط نوار خصها غير إكس. ما كانتش لا لوجيك مشتوني مشتكم. غادي ننتقلوا ان شاء الله لا ديرنيير مينوت ديال لاشين. لا ديرنيير مينوت دو لاشين لو نيميرو 17 الرقم 17. لو شوفال اكومبانيي لو نيميرو 1 رقم 1. لي سوبليمونتير 9 et 10 9 10. أعيد: la dernière minute 17. Le cheval accompagné le 1 رقم 1. Les supplémentaires 9 et 10 9 10.
غادي ندوزو ان شاء الله دابا لا ميثود دو جور. La méthode du jour nous a donné deux numéros. Ces deux numéros, soit 1, soit 2, soit aucun à l'arrivée, sont comme suit. La méthode du jour أو الطريقة النهارية عطينا جوج الأرقام. هاد جوج الأرقام يا واحد يا جوج يا تا واحد à l'arrivée هم كالآتي: جوج 12. جوج 12 يا واحد يا جوج يا تا واحد à l'arrivée. 2 et 12, soit 1, soit 2, soit aucun à l'arrivée. غادي ننتقلوا دابا ان شاء الله لا سيليكسيون ديال لا chaîne. La sélection de 8 numéros de la chaîne Fatiha Saint-Turf pour le même quintet du 21/11/2021 est comme suit. الأرقام الثمانية لخماسي يومه 21/11/21 لقناة فاتحة سانتيرف كالآتي: 17 4 1 9 10 6 12 7. أعيد: je répète: 17 4 1 9 10 6 12 et 7. غادي نمشيو لي شوفو سيربريز. غنمشيو لي شوفو سيربريز. لي شوفو سيربريز دو لا chaîne 14 et 11. Les chevaux surprises 14 et 11. الأرقام المفاجأة 14 11. Le petit numéro au-dessus des surprises, le numéro 8. الرقم الصغيور اللي كيكون تحت الأرقام المفاجأة هو الرقم 8. غادي ندوزو دابا ان شاء الله وغادي نمشيو للملاحظة الأخيرة. الملاحظة الأخيرة كتقول ملاحظة، كاينين جوج ديال الملاحظات في الأخير. الملاحظة الأولى كتقول: ليست هناك أي ملاحظة تذكر بالنسبة للقناة. يعني إلا جا سويفي راه غادي يجيبو اللعب. جا سويفي غيجيبو اللعب، ولما لا يكون ان سويفي. مي يعني ماشي من الاحتمال اللي كنعطيو دائما على اساس انه يكون ان سويفي. مي الا جا راه غادي يجيبو اللعب وممكن. غادي نمشيو ان شاء الله الملاحظة الثانية، الملاحظة الأخيرة والثانية والأخيرة. في الملاحظة الأخيرة كتقول بأنه هناك احتمال باش يكونوا دو توك à l'arrivée. احتمال باش يكونوا دو توك à l'arrivée. واش تروازيام كاتريام ولا تروازيام سانكيام ولا كاتريام سانكيام الله أعلم. مي هناك احتمال باش يكونوا جوج ديال لي توك في لاريفي، او ان اوتسايدر اي ان توك، ولا ان كرو اوتسايدر اي ان اوتسايدر. المهم شي حاجه اللي غتكون لاكوت ديالها طالعه شي شويه، يا اما 3 4 يا اما 4 5 يا اما 3 5.
دونك غدا حاولوا ما امكن تقلبوا على الاوردر اللي غيقدر يخلص شويه، لان كاينين تما جوج ديال اللي يشوفوا معروفين وربما يكونوا حتى ثلاثه يقدروا يديروا لا ريفيو، ولا ما داروهاش بثلاثه غيديروها جوج منهم، والثلاثه الاخرين غادي يكون واحد اوتسايدر ويقدروا يكونوا دو توك ولا علائيين. المهم حاولوا ما امكن تقلبوا على الاوردر غدا. ما ديزوردر ما كنظنش يدير شي حاجه كبيره، والله اعلم. هذه كتبقى غير تخمينات لا غير. غادي ندوزو دابا ان شاء الله، غندوزو دابا ان شاء الله وغنقول لكم راه لو باب سلم عليكم كاملين، راه لو باب سلم عليكم كاملين. وتحية لكم من هذا المنبر كاملين. تبارك الله على خوتي خواتاتي، الناس اللي كتحبنا في الله والناس اللي كتحب القناة وكتدعمنا وتشجعنا، كنقول لكم شكرا على الدعم وعلى التشجيع ديالكم. الى هنا خوتي خواتاتي نكونوا قد انتهينا من المعلومات ديالنا ديال الكانتي ديال غدا ان شاء الله. الله يسر لكم الامور، الله يجيب التيسير، الله يجيبها سمينه، الله يوفق الجميع. نتمنى انني نكون عند حسن ظنكم، نكون كنفيدكم ونكون خفيف الظل على قلوبكم. ما تنسوش دعواتكم لاخوكم فتحي حسن كالعاده، اللي كيتمنى من الله سبحانه وتعالى انه يجعله سبب ومفتاح ربح لكم، وغنكون جد سعيد. اللي عليكم نتوما هو الدعم والقناه ديالكم بلا جيم او بالبارطاج، لي جيم او البارطاج الخوت على نطاق واسع، باش القناه ان شاء الله تزيد تعرف. دونك ما تبخلوش على لاشين اللي ما كتبخلش عليكم بادنى معلومه. يلا تهلاو ليا فراسكم، احبكم في الله، والى اللقاء ان شاء الله في اللايف قادم باذن الله. الله يسر الامور، مع السلامه، تبارك الله عليكم، الى اللقاء، اي بون ويكند à tout le monde. Sounds weird.